السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم من ميركادونا بالنسبة للناس اللي كاينين في اسبانيا. كاين الجديد ديال هاد النافيداد، كيديروا بحال هكا يعني علب ديال الهدايا. قلت نشاركهم معكم. هما بدلوا هاد الساشيات اللي كيعطيو فيهم هادشي ديال البرفوميريا. كاين هاد الصباغات اللي الالوان ديالهم صراحة يعني رائعة. كاين كذلك تروا الانتباه ديالي هاد الإضاءة عندها شي ألوان روعة. كذلك هاد الجلوس حتى هما درت لكم غير بحال نظرة شاملة صراحة، واخا خديت الإذن ولكن بحال مازال عاد مفعفعة مع التصوير. يعني هنايا كاين بزاف ديال المستحضرات اللي قدام، هادو اللي هنايا هاد العلب يعني جداد جابوهم في هاد النافيداد. الروائح ديالهم يعني زوينين بزاف. هادي واعرة فيها هاد 3 ديال البياسات دايره 13. كاينه كذلك هادي اللي دايره 5 اورو، تاخدوها كهديه. ولا هذاك الساشي فيه الريحه زوينه ديريه في الصاك ديالك، وهاديك ريحه اللي زوينه. كاين كذلك هاد الساشي هذا الخضر فيها 3 ديال لي بياس داير 6 اورو 95، اكثر من رائع. كاين كذلك هاد الرويحات الصغيور اللي دايرين اورو 50، هادو اللي بالغوص ديجا كاينين قبل. كلشي هادو باورو 50. كاين هاد الزرقاء والغوز زوينين، عجبتني بزاف الزرقاء اكثر من هذيك الغوز. اورو 50 تا هما. صراحه روايح زوينين. غنوريكم هنايا واحد الريحه يعني اللي انا كنستعملها، يعني دائما كنشريها. هذه ديال روك اللي مصوره فيها شاكيرا، بغيت نشاركها معكم. الريحه ديالها يعني دولسي عذبه حلوه، كيعجبوني شكون الروايح اللي مجهدين بزاف. وكاين كذلك هاد الروايح ديال الاطفال الصغار، يعني على حسب الرغبه. كاين العديد والعديد. دابا مع هاد النافيداد يعني هما كيحتفلوا بهاد النافيداد قريب راس العام. هنا كذلك هاد لي طويطاس اللي جابوهم جداد. كاين هذيك الصغيره ب95 سنتيم والاخرى باورو 60. هادو دوك يعني القرعات كبار ديال نيفيا فيهم بزاف ديال لي بياس كانوا نيت العام فايت. هادو هنا صورتهم لكم في هاد الجهه بانوا اوضح صراحه اكثر من رائعين المنظر ديالهم. كاين كذلك هاد الكريمات اللي كيكونوا غير في النافيدات دايرين لهم 6 اورو 50. هكا اللي بغى ياخد هدايا ولا. كذلك دخلوا الطرون، مي كيدخلوا الطرون يعني صافي دخلوا الحوايج تاع النافيدات. وهنايا بغيت باش نشارك معكم هاد المكنسه ولا الشطابه ولا مساحه اللي صراحه اكثر من رائعه. شحال هذا بغيت نشاركها معكم. ودابا عاد كتاب دايره 3 اورو 30، كيتباعوا معاها 10 ديال البياسات ديال هاد يعني ديال المناديل ديال استعمال واحد. وكاين يعني باش تزيدي المناديل الاخرين كاينه علبه فيها 30 حبه دايره باورو 95، يعني ما كتضطريش دائما تشري هذيك الشطابه. كاينه هنايا فهاد يعني فهاد المكان حدا مواد التنظيف صراحه اكثر من رائعه. وهنايا واضحه اكثر، هذا هو الشكل ديالها عن قرب، يعني كنحشو فيها العصا ديالها هنا الفوق. هادو هما الحبات اللي كيجيو معها 10 دايره 3 اورو 30. ومن بعد كتبقاو تشريو يعني بهذيك العلبه اللي فيها 30 حبه دايره اورو 95. صراحه يعني زوينه بزاف بزاف بزاف، كتهنيكم بزاف ديال الحوايج. عندها هاد الحفيرات اللي في الجنب هما اللي كيساعدونا باش نثبتوا هذاك المنديل في المكنسه. كتشريهم فيها 30 اونيالس. هذه كتباع بوحدها، هي كيعطيوك معاها 10، هي كتباع بوحدها. كديري لها هنايا العمود وكتخدمي. وهنايا بغيت باش نوريكم زعما الطريقه بعد ما درت لها العصا ديالها، الطريقه باش كنستعملها. واخا الصراحه ما تشورتليش بزاف حيت عندي داك العصا ديال يعني ديال التصوير شويه صغيره. المهم درت محاوله.
يعني كنثبت هذيك الفوطه ولا منديل ولا في هاد الفتحات على هاد الطريقه هذه. وهي عندها هذاك الطرف ديالها يعني كيتحرك يعني من جميع النواحي، جميع الجهات، يعني كيسهل يعني المأمورية بشكل كبير. يعني كيخلي يعني هاد العمود كينزل كيوقف يعني جميع الجوانب كتحكمي فيه. صراحة زوين بزاف، ويعني تشطبي بها يعني نهائيا ما تطلع لكش الغبرة. يعني هاد الشيء اللي عندنا، هاد الموبليس هادو يعني صراحة يعني عملية بزاف بزاف. ننصحكم انكم تجربوها. الى هنا كيوصل الفيديو للنهاية ديالو. نتمنى ما تنسونيش من لي لايك. نضرب لكم موعد قريب ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.